السلام عليكم، اهلا الاخوات. معاكم من قناه هوات حنان. كنتمنى يلقاكم الفيديو بخير على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم حرشه مغربيه بدون حليب بدون زبده. صراحه صدقوني كتجي اكثر من رائع، كتجي احسن من ديال الزنقه بألف مره. بقاو معايا نمشيو للمقادير. طريقه التحضير فرجه ممتعه. نحتاج في المقادير 3 الكيسان ديال السميده رقيقه الصفراء، نصف خماره الكيماويه، كاس ونصف ديال الماء، معلقه كبيره ديال الدقيق، شويه د الملحه، شويه د الخماره د الخبز، معلقه كبيره ديال العسل، عندنا ثلث ديال الكاس ديال العنبه ديال الزيت. كناخذوا واحد الاناء او قصريه كنديروا فيها 3 الكؤوس ديال العنبه ديال السميده رقيقه الخاصه بالحرشه اللي كتكون من نوعيه الجيده، كتكون صفراء، معلقه كبيره ديال الدقيق، شويه د الملحه، شويه د الخماره د الخبز، ثم كنضيفوا نصف خماره الكيماويه غير نصف، ثم كنضيف معلقه كبيره تكون عامره مزيان ديال العسل. يمكن لكم تعوضوا العسل بالسكر، ولكن احسن ديروا العسل حيت العسل كيعطي لها واحد اللون موحد. ثم كنضيف هنايا ثلث كاس ديال العنبه ديال زيت المائده. يمكن لكم تعوضوا زيت المائده بزيت الزيتون. هنايا كنحاول نخلط او نبسبس الدقيق ديال السميده ديالي مع الزيت مع دوك المواد، غادي نبسبسوها مزيان. هذا هو السر من اسرار ديال الحرشه اللي كتعطي واحد النتيجه هائله. خاصنا نبسبسوها مزيان، نبسوها مزيان بهذيك الزيت. هذا هو السر من اسرار. هنايا راني تحيد لي واحد المقطع، كنعتذر ديال ملي ضفت الماء. هنايا تقريبا 2 كيسان ديال الماء ضفتهم على الحرشه ديالي. غادي نخليها من بعد ما غادي نجمعها، غادي نخليها ترتاح واحد ربع ساعه. من بعد ما تشربت لينا هاد الحرشه ديالنا كناخذوا هذه ديال البيتزا. ما عرفتش كيفاش غادي نقول لكم، المهم راه الفيديو راه شارح راسو براسو. كنقرصوا كنوضعوا الدقيق السميده ديالنا في الحرشه، كنحاولوا نقرصوها شويه شويه. صافي راه كما كتلاحظوا راه الفيديو راه شارح راسو براسو. هنايا كنمر مباشر كنسخن المقله ديالي ثقيله. من بعد ما نسالي التقراص ديال الحرشه ديالي، هانتوما كما كتلاحظوا ما كتجي لا مشقه لا والو، لا من الفوق لا من الجناب. صافي من بعد كنطيبها في المقله الثقيله. من بعد ما تحمر لي من الجهه التحتانيه غادي نقلبها. هنايا من بعد ما تحمرت لي من الجهه التحتانيه كنقلبها صافي وكنقدموها بصحه وراحه. وصافي هذه هي الحرشه ديالنا
من بعد ما طيبتها قدمتها هي سخونه، رافقتها مع العسل والفرماج. يمكن لكم ترافقوها مع زيت الزيتون او الكوفيتير. صراحه هي كتكال هي سخونه كتجي اكثر من رائع، وكتجي احسن من ديال الزنقه بألف مره. صدقوني جربوها وردوا عليا في التعاليقات ديالكم. ما تنساونيش لي لايكات ديالكم بالتعاليق ديالكم اللي كتفرحني واللي كتخليني نزيد لكم الفيديوهات. غادي نخليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.